سعيد بعزيز، وكيل لائحة حزب الاتحاد الاشتراكي للقوات الشعبية ورمزه الوطن. عندنا جوج أسئلة. السؤال الأول: ما هو سر نجاح الحملة ديالكم النموذجية؟ اولا كنشكركم على الالتفاته الحمله اللي كيقودها حزب الاتحاد الاشتراكي للقوات الشعبيه بكسيف باعتباري وكيلا للائحه. فبالنسبه لنا نعتبر ان هذه الحمله كما قلتم نموذجيه، لاننا نعتمد مبدا اساسي هو ان السياسه اخلاق ومصداقيه. فعلى هذا الاساس احنا منذ انطلاق الحملة اليوم الأول ديالها اتصلنا بلجنة تنظيمية اللي عندنا واللي كتتبع الأشغال ديال الحملة، واللي كانت دائما أولا أننا كنعتبر في الاتحاد الاشتراكي أن السياسة أخلاق ومصداقية، وبالتالي فاحنا في الحملة الانتخابية ديالنا تنحترموا المتنافسين، وفي اي تجمع ديالهم او اللمسيه ديالهم الا وكنعطيوها واحد المسافه على اساس اننا نخليو لهم حيز باش يتمكنوا انهم يتواصلوا مع المواطنين والمواطنات. هذا احنا اعتمدنا ايضا مبدا اخر ديال عدم رد الفعل، وقفناه برغم انه كيكون تشويش على التجمعات الخطبيه باعتبارنا الحزب اللي ذا اكبر عدد ديال التجمعات الخطبيه بالاقليم، فما كناش يكون عندنا رد فعل باش غادي نخرجوا لمواجهه هذه الاشخاص. بالعكس انه كانت تلك النقطه هي النقطه التي نعتمدها في نقاشنا، وكنقولوا للمواطنين ها الفرق ما بين الاتحاد الاشتراكي للقوات الشعبيه والاحزاب الاخرى. بالنسبه لنا النجاح ديالها اولا كينطلق من كون جميع المشاركين هم متطوعين، هم ناس اللي كيقولوا بانه نعم البرنامج المجتمعي ديال حزب الاتحاد الاشتراكي للقوات الشعبيه، نعم لوكيل اللائحه بدون اي استماله، نعم لوكيل اللائحه ديال الاتحاد الاشتراكي للقوات الشعبيه لكسيف، وبدون اي استماله. والحمد لله انه انتم اليوم كتشوفوا بان الحمله الانتخابيه ديال الاتحاد الاشتراكي لكسيف هي تضم ممثلي جميع الجماعات. بالنسبة للحملة فكانت بالنسبة لنا الأمور عادية، هناك شبهة الفساد المالي، حملنا المسؤولية للجهات الرسمية، هناك عدم حياد بعض الأطر اللي تلزمهم القانون بضبط بالحياد، ومن خلال تجمعنا الخطابي اللي كان اليوم في الميجا وجهنا رسالة لهذه الأشخاص على أساس أنهم يلتزموا الحياد. فالمصداقية والتطوع والثقة هي اللي جعلت الحملة الانتخابية للاتحاد الاشتراكي ناجحة. عندي الفيزيتات ماشي مشكل تندرو. سي سعيد بعزيز، عندنا سؤال ثاني هو اللي كيشغل بزاف المتتبعين. واش هناك بصفتكم اولا كنائب برلماني ناجح بكل المعايير، هل هناك معايير معينة يجب توفرها في كل من يريد الترشح للبرلمان أم كل من هب ودب؟ شوف، مسألة أساسية هو أن النائب البرلماني خصو يكون نائب برلماني وفق ما تعنيه الكلمة من معنى. نائب برلماني وفق ما تعنيه الكلمة من معنى هو أن يكون عالما باختصاصاته الموجودة في الدستور اللي خولها له دستور 2011، وبالتالي فمسؤوليتنا اليوم هو التنزيل الأسلم للدستور ديال 2011. فالنائب البرلماني خصو يكون عارف اولا اختصاصاته، ودوك الاختصاصات خصو يكون كيباشاها هو بصفة شخصية وليست بمكتب دراسات او موظفين او كتابة خاصة أو الى اخره. فاليوم الكفاءة مسألة أساسية، التفوق مسألة أساسية، لأن ما يمكنش لنا اليوم نتحدثوا على بالنسبة للكفاءة على أشخاص ما عندهمش قدرة على أنهم يمثلوا الناس في البرلمان ويمشيوا ويترشحوا. وهذا سوء الحظ أنه إشكالية الأحزاب السياسية اللي في إطار توزيعها للتزكيات كتعطي التزكية لمن ولا. المسألة اللي المتعلقة أيضا بالتفوق، لابد ان النائب البرلماني يعطي شويه الوقت للبرلمان. ما يمكنش يكون نائب برلماني ويهمل البرلمان وكيهمل ذاك الثقه اللي وضعوها فيه المواطنين، لان البرلماني كما قلنا في جميع محطاتنا هو انه عنده اختصاصات باينه، اختصاص ديال التشريع، اختصاص ديال مراقبه العمل الحكومي، واختصاص ديال تقييم السياسات العموميه، وكذا اختصاص ديال الدبلوماسيه البرلمانيه. فهذو اختصاصات اللي خص النائب البرلماني يكون واعي بها، الا ما كانش واعي بها يخلي كاين كفاءات
ولو في احزاب ما يسمى بين قوسين بالصغار، ولكن بوجود بعض الاباطره اكيد ان هاد الناس ما يمكنش سي عزيز باش نختموا على ضوء هادشي اللي قلت وهاد الشروط اللي خصها توفر، يعني خلاصه، يعني واحد الشرط خصو يكون اساسي، خصو يكون واحد المستوى الدراسي عند المرشح للبرلمان. تتفق معايا ولا لا؟ نعم. وبغيت انا نقول لك خلاصة القول، ونخليو الاحزاب اللي كيسميوها الصغار، لان كاين احزاب صغار في اقليم كسيف اللي عندها كفاءات ولكن ما معروفين. ليس هناك حزب الا جينا الاحزاب صغرى وكبرى، هناك برامج الا جينا كبرى. الاحزاب اللي عندها واحد التاريخ واللي الان مرشحه مجموعه ديال الناس او وكلاء اللوائح، غادي نقول لك وغادي نجزم لك وبصدق الا ما طلعش بعزيز قاسي غتبقى بلا برلمان. شكرا.